المتابعين ديالنا درنا بريد اتاي مول اتاي، الله يجازيه بخير. الله تما ولا حديث عندي التليفون وجايبه المونه كيف يقولوا لها بعد المثالي الرسمي ديال ماما سعيدة، اتصلت بيتو معاي المساند الرسمي ديال ماما سعيدة ومعايا الراجل ديالي هاد النهار خصني نفرح به. الراجل ديالي معايا هادي طلب الدراجة اللي خصو بغا يطلع البلاد، مبغاش يسافر حتى البلاصة، خلي بغيت نطلع غير البلاد. المتابعين ديالي العزاز، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي واحتراماتي لكم، تحية المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، وان شاء الله يا ربي. دابا انا سافرت ما خليت بلاصة ما مشيت لي، لا نقول الراجل ديالي يلاه هنا يلاه هنا يلاه هنا، ما بغاش. دابا قال لي بغيت نطلع البلاد، دابا حنا طالعين للبلاد، ها هو معايا الحمد لله يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين دابا بلغنا لهنا، بلغنا لولاد داود، ايوا كنديرو كفيته ما عاد تواقت. ملي كنت نبلغ لهنا كنشري الكفتة كنشري اللحم ونطلع بحالي الى عند الوالدة ديالي للدار، كنلقى يما مصغبه لي الغذاء. دابا الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلنا سواها الجنة. الناس انا خاي ومرت خاي هما تجي حتى هما، ولكن مرت خاي انا عندي ما باش براسها غتبدا الغداء، انا ما عندهم اللي صغب لي لا غدا لا حتى شي حاجة، الحمد لله. كاين الناس ديالي كاين العائلة، ولكن انتم عارفين دابا الوغره هذه ما يمكنليش نمشي اي واحد دقت عليه ولا شي حاجة ما غيرضانيش في وجهي، ولكن حتى واحد ما عنده ليا الخبر انا طالعه. ايوا هذا الشيء اللي كاين. دابا درنا كفيته ودرنا بريدة ذاتي ان شاء الله يا ربي، وهذا الشيء اللي كاين. اتاي مزيان حنا انا واختي والراجل ديالي، حنا اختي والراجل ديالي، هذا الشيء اللي كاين ان شاء الله. خليكم معايا ان شاء الله يا ربي. هاد البلاصة ولاد داود ياك. درنا كفيته غنتغداوها ان شاء الله يا ربي، ما شاء الله. وعندكم الطواجن، عندكم الله شحال هاد الطواجن اللي علمت ثمن مناسب، ماشي بلايص خلونا لنا 100 درهم كنا مسافرين. والله الا انتم لا غلا عليك يا مسكين، اللحيمه كلشي غزالها والريحه ماشي زعما السد هذا. ما شاء الله كاينه المعنى. ولاد داود. المتابعين ديالي اللي جاي يوقف ولاد داود، الحمام مزيونه عند هاد الكزار، طويجنات مزيونين، حش الحقيقي صراحة الله. وقفنا في ولاد داود هنايا. المتابعين ديالي العزاز طلع للبلاد. هاد الصبانه راني قلت لكم كانت هذيك هذا اللي تخرج الماء كانت مقطعه صغبتها، وهاد الطبيله كانت عندي في الدار شحال كانت الدجاج. شكون اللي عاقل على هاد الطبالي كنا كنشروها وكنديروا فيهم التلفازه، وكانت عندي مخبعه. ودابا عاود بان لي البلانتي المول الالومنيو عدل لي لها الطبيقه فغنطلعها من البلاد. ايوا هادشي اللي كاين، حويجاتنا وهادشي اللي كاين. ان شاء الله جينا نتغداو هنا في هاد المقهى ان شاء الله يا ربي. ايوا نطلعوا. كان مي كانت يما باقية برا خوت، انا كنشري ونطلع لها، غادا نتغدى عندها. ايوا دابا ما لقى الدار خاوية، اللهم نتغداو هنا غنطلعوا ان شاء الله. درنا كفيته وغنتغداو ان شاء الله يا ربي. و بصيله spéciale في التقطيعات. الله يرحمه ويوسع عليه. الحمامة نقيقيه الصراحه، الله ديما كندو عنه. شفتوا المتابعين ديالي، هاد الزيتون ديالي جبتو معاي مزاود cornichon، هادشي جبناه المناضه عندنا. الراجل ديالي ها هو، اختي ها هي. ايوا هادشي اللي كاين. تبارك الله ما شاء الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. لك الله كفيته خبيز، هاي فايده هايلة. اللي في اي بلاد الله تعالى وتبارك يحفظ اي واحد لوليداته واي وليدات الوالدين ديالهم ربي يحفظهم. جينا غير بشوية علينا، دوزنا لهذا القنصار، ماشي القنصاره، شنو هذه؟ الولاد داود. صلينا ارتحنا كلينا، هو الاهم عود كلينا شوية، صلينا عاود ارتحنا شويش، ودابا عاود حنا فين عايشه ان شاء الله يا ربي. حنا علاين انت كنا مشينا نيشان ترى حنا وصلنا للدار. حنايا ساعتين الطريق، اللي ما كيسوقش مزيان يدير ساعتين، وما اللي كيجري كيدير غير ساعة ونص ولا ساعة وشوية، ولا هادشي اللي كيديروا ما فات البلد ديالنا. ولاني انا كنجيب لا تاليه مرارا، انا ما كنديرش بزاف. ولاني دابا معايا الراجل ديالي يلاه باقي كرشو داير العملية، مازال كرشو شوية عيانه. ايوا. وحنا جايين غير بشوية علينا. هذه هي عين عايشه معمره بالطاكسيات، معمره حتى شحال الطاكسيات. الله يسهل عليهم يا ربي، ربي يعاونهم. تحياتي لرشيده وابراهيم، ديما كنقول بنجوز عندكم وما كيكتبش. ديما واحد الحانوت هنا ما يكون طلع كنتقضى ليما منه الحاجة الا بغيت نشريها. هذا كبير، واحد الحانوت كبير خطه قداش والله العظيم. اي والله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه. متبعين ديالي، لقينا هنا في كالاس كاين المعرض من الخميس حتى ل مزيون باش يكون. هما كيعدلوا هنا الخيام، كيعدلوا الخيام. متابعين ديالي العزاز على قلبي، وصلنا للبلاد شايلاه رجال البلاد، دوار village عين برده. العصر دنت علينا الظهر خارجين، والعصر باقي ما ودنت دابا، ياك باقي ما ودنت، باقي ما ودنت العصر. هيا البلاد ديالنا شايلاه رجال البلاد، كلشي حنا مسدود، الساروت واحد على حساب القيلوله الوغره، كلشي مسدود، كلشي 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 الدراري كلشي مسدود، قليل اللي حل مع الوغره. الوغره هنا البلاد ديالنا توحشنا لها الصراحة والله. الدراري درت ولد عمتي شايل لها رجال البلاد. الله يرحمك يا الحبيبة ديالي، الله يرحمك ويوسع عليك ويرحم بابا وسيدي ولالا ويما، الله يرحمهم ويوسع عليهم ويجعلنا سواها من الجنة. السلام عليكم. درد ولد عمتي كلشي سادين الوغره. ها حنا وصلنا واحد الدار ديالي، المتبعين ديالي، ها الدار فينيها، هي ديك الطريف بدا يبان القزدير من الفوق الغرفة، حتى الطوموبيل فهمتي، هادي الطوموبيل دي. المتبعين ديالي العزاز، حنا وصلنا راه الدار ديالي فيني، غنزلوا الحوايج ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. متبعين ديالي العزاز، وصلنا ولحنا كنشطبو، والله العظيم لحنا كنشطبو كنرجلو. صغبت همني باقي همني صغبت هذا البيت هذا، فرشتو هرتو من حيت انا ما يمشي، خليت كل شيء مرفوض. هاد البوله حسب لي ما شعل شي، ما يمشي، خليت كل شيء مرفوض فهمتي. دابا الضريبية هادي ها والله الا كل فرشت هاد البيت وفرشت الغرفة وعدلنا عاود الحمام لداخل، دخلنا ليلو الحويجات وهادشي اللي كاين. دابا ان شاء الله نشطبو، كنشطبو الدكانه ما لهذا كنشطبوها من هاد الورق. الصبانه هذه اللي كمكوله لا صغبتها له، هذه كانت مكوله صغبتها له. كنشطبو الدكانه من الورق. تبارك الله الليمونه تبارك الله وصل على النبي. هاد كتهبط لي الورق. تبارك الله. عاود دخلت الربل لهذا البيت هذا، دخلت له الربل. يو الكوزينة عاود كلشي بقى محجر، كلشي مصغب. وجبت معايا عاود الغطران، جبت معايا هذاك الضو. ايوا هادشي اللي كاين. الراجل ديالي هو جالس هنايا في الباب. صغبت الغرفة والله الا نوريكم الغرفة. ناقص خصني نجيب لها بوله كبيرة. تريال. صغبنا لعاود هاد الغرفة وفرشناها. ترجع كتحمق. نحس سد انا الشراجم دابا، سد الشراجم، سد كلشي. البوله يقول لك الراجل ديالي يقول لك خصنا نفرشوها ونديروا لها التريه. ايوا هادشي اللي كاين. ها انتم كنشطبوا. ايوا المهم كنشطبوا. متابعين ديالي العزاز على قلبي، هذه النهاية ديال الفيديو. تحياتي واحتراماتي لكم وبالسلامه عليكم. وصلت لبست هذا الجلاب بالعاني، منا كسيوه منا جلاب، غير وصلت فرشت الغرفة وفرشت الاسطوان وعدلت البيت، عدلت الكوزينة، ودابا كنعدلو وسط الدار. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا ان شاء الله يا ربي هادشي اللي كاين يا الحبيب ربي. والله الا واحد ما نقول لكم شيء. ايوا بسلام عليكم، نهاية الفيديو.